انا ابتليت بالله باخواني، اغسل لهم هدوم واشرهن، اغسل لهم هدوم واشرهن. ايش طلعت عاد؟ خايبة وينك؟ ها وش بقى علي؟ بقى يمه لا تموت النوبة. ولك خايبة تعاي، ولك انزل، اخوي راح يجي، انزل انزل. خايب مشتاق لك. قول والله. والعباس. اشو ما اثق بيك مشتاق لي. بعد جبت لك. شنو هاي؟ كان ايش عندي غيرك؟ اهبل اجيب. يمه. يا ابويا. يعني اذا تزوجنا انت تحبل مكاني؟ ايش عندي غيرك اني؟ والله. الروح والريه. فدوى لقلبك. خايبة تدرين؟ ايه. غير تحلمت بيك حلم. شو تحلمت؟ اسولف لك؟ ايه. كنا انا وياك. ايه. جاي نرقص بيوم عرسنا. ايه. والعالم تباوع علينا. ايه. الله والله ايام خرب. اقول لك. كنت ترقصين بالبدله الحمراء. ما عندي بدله، هاي وصار لي سنتين عندي واقول جديدة. لك الثولة كان غير من العرس يجيبون لك بدله. يعني ببلاش. ايوه ام السيم هيك دائريه. يما فدوى الله. ايش عبالك؟ وهاي طيبتك راحت. لا عفوا هاي لك، هاي جبتها لك. ايه. يما باعت جمالي خبو. ولا قوم اقعد، قوم اقعد، خلينا نسولف. المن نمت انت على ولك يا مفلوك ايش عندك هنا؟ والله يا اخويا طيرتي وقعت عليه واريدها. انت منين تجيبين هاي الكلاوات؟ وهذا منو؟ انزلي. لكولا اقعد. ها وين وصلنا؟ وين وصلنا؟ وصلنا لكتلتك اليوم. جايك اليوم جايك. ابويا انهبت وجيت للسودة ابويا، جيت للسودة. خلى البنت خالي. خلخالك تخلخلك، عبالك بنات العالم لعبه، انت مين تجيب هالكلاوات مدري هي؟ فهمني. خالي والله رايته بالحلال. يا حلال، اكو حلال بالسطح. انت وين يعني اللي عفت الشباك وعفت الباب تروح على السطح؟ انت مين تجيب هالكلاوات؟ خالي انا مو من ذول الشباب، حتى جبت لها طيره. انت ملثم وطالع بالظهار لوتي، انت عود لوتي، فهمني. اليوم احط هاي بظهرك. خالي خالي.